اهلا بيكم مع اعماق الروح، والنهارده هنتكلم عن كل اللي انت محتاج تعرفه عن الخطوط الزمنية لتوأم الشعر. هل يمكنك تغيير الجداول الزمنية لتلتقي بتوأمك في وقت أقرب؟ وازاي بتؤثر عقود الروح والإرادة الحرة والجداول الزمنية على رحلة توأم الشعلة؟ خلينا نتعمق أكتر في الموضوع ونعرف تفاصيله أكتر، وأكيد هيفيدنا في رحلتنا، رحلة توأم الشعلة. معاكم أعماق الروح. ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس وتعلموا على الكل أو قول علشان يوصل لكم كل جديد وكل فيديوهات أول ما تنزل على طول. وكمان ما تنسوش اللايك لو عجبكم الفيديو. دلوقتي احنا بنتكلم عن عقود الروح وعن الجداول الزمنية. طبعا الموضوع ده انا اول مرة اتكلم فيه في القناة بصراحة، والموضوع ده مهم جدا جدا جدا، وهو الخطوط الزمنية. لانه اكيد الوقت والزمن بيفرق في رحلة توأم الشعلة. وعشان كده النهاردة هنعرف ايه هي الخطوط الزمنية، او ايه هي حقيقة الخطوط الزمنية في رحلة توأم الشعلة. الخطوط الزمنية دي بتبقى عاملة زي يعني معروفة كده ان هي غالبا المصير او المسار، مسار الحياة دي في العامية كده. يعني هي بتكون زي مظاهر مستقبلية اللي انت حددتها، وبتكون انت متجه ليها. والحاجة بقى المذهلة الغريبة جدا في الموضوع ده اللي ما يعرفهاش كتير جدا من توائم الشعلة، هو انه خطوطنا الزمنية اكتر مرونة، وكمان بتتأثر باختياراتنا اكتر مما نتخيل احنا خالص. يعني اختياراتنا بتأثر عليها. طيب، هل بإمكانك تغيير الجدول الزمني الخاص بيك؟ الإجابة نعم. ببساطة انت تقدر ان انت تغير الجداول الزمنية بتاعتك. بالنسبة لتوأم الشعلة الموضوع ده لازم تكون على دراية بيه، لانه مفيش حاجة ثابتة. لان مفيش حاجة ثابتة، وهي دي الحقيقة الروحية اللي انت لازم تكون عارفها. هشرح لكم بالتفصيل ازاي تقدر ان انت ممكن ان انت تعدل الجداول الزمنية دي. بس شوية لسه، خلينا الاول نتعمق في الموضوع وهقول لكم في الاخر. طبعا انا بسمع كتير جدا من توائم الشعلة ناس مثلا قالوا لهم تاروت، او قالوا لهم حاجات او اي حاجة، او سمعوا اي حاجة او قروا او ده، بانه مش هيجتمعوا ابدا في الحياة، او مش هيتقابلوا في الحياة، او مش هيبقوا مع بعض في الحياة. وطبعا دي حاجة بتخوف وبتقلق اي توأم شعلة، وهي حاجة تخض طبعا يعني. والتعميم في العموم حاجة مش صحية خالص. لكن الحقيقة الروحية هي انه حتى لو كان ده صح بالنسبة ليك في اللحظة اللي حصلت فيها على المعلومة دي، فكرة ان انت متقدرش تتقابل انت وتوأمك في الحقيقة، او يحصل اتحاد يعني، فانت تقدر تغير ده. يعني انت بامكانك تغيير ده، لانه مش واقع اتحط عليك انت مش هتعرف تغيره. لا، هينفع تغيره عادي جدا، وبتقدر انت بنفسك ان انت تستخدم طاقتك وعواطفك وتركيزك وارادتك الحرة ان انت تغير جداولك الزمنية، علشان تقدر ان انت تحقق لم شمل اقرب مع توأم شعلتك، وتقدر ان انت يعني تعمل الفرحة لنفسك. تقدر تعملها بإيدك في أشكال كتير جدا. افتكر اننا هنا علشان نستخدم اختياراتنا وارادتنا الحرة. وده طبعا بيكون دايما في ان احنا نلاقي طريقنا، لان احنا نرجع للنور، نورنا.
انت اكيد كعامل نور محتاج ان انت تلاقي طريقك. وعلشان تشارك في ان انت تخلق حياة مليانة بحب وفرحة وسعادة، وده طبعا شامل اتحاد توأم الشعلة كمان. طيب خلينا نتكلم ازاي انت تختار اصلا الجداول الزمنية الخاصة بيك، ازاي تعمل كده. اساسا الجداول الزمنية وتجارب الحياة اللي بنتوافق معاها كلها بتتعلق بتردد الطاقة. فلو انت كان ترددك منخفض، فانت بتكون متوافق مع الاشياء الموجودة في النطاق المنخفض: الاحباط، الغضب، الصراع، الخناقات، الحروب بقى، النضالات بقى في العلاقات، الحاجات دي، كل الحاجات اللي بتكون في النطاق المنخفض. الحاجة اللطيفة في الموضوع بقى هو انه الارتقاء لحالة اعلى من الوعي بيكون ليه تأثير قوي جدا على خطوطك الزمنية. الحب بيولد المزيد من الحب، والفرح بيجذب المزيد من الفرح. خلينا نبص كده على العوامل الرئيسية اللي ممكن تأثر على الجداول الزمنية الخاصة بيك، علشان تقدر ان انت تبدأ تاخد اجراءات علشان تقدر ترفع مسار حياتك لمزيد من الفرح والحب والوحدة او الاتحاد مع توأمك اللي انت عايز توصله. واكيد انت تستحق كل ده فعلا. تعالوا اقولكوا على العوامل الرئيسية اللي بتأثر على الجداول الزمنية الخاصة بيكوا. 7 عوامل رئيسية هتأثر على الجداول الزمنية. اول حاجة انماط عيلتك او التنشئة والبرمجة الوراثية. لو انت بصيت حواليك كده هتلاقي ان اغلب العائلات بتعيش حياة متشابهة جدا، وده لانها بتمشي بانماط اجتماعية وبتكون مخزنة كبرمجة في نظام الطاقة الخاص بيك. البرامج الطاقية دي العائلية المعروفة بتكون عاملة زي الوصفة اللي انت بتحس ان انت بتلتزم بيها، بتكون عندك كده في نظامك الخاص بيك. هي الاستقرار في سن مبكر وإنجاب الأطفال. مثلا خلاص احنا كده جينا لقينا أجدادنا كده، فاحنا كده احنا زيهم. أو ان انت بتروح للتجارة اللي كان بيعمل فيها والدك أو والدتك، أو ان انت بتستمر في ان انت تعيش في المدينة اللي انت نشأت فيها. مثلا حد مثلا اتولد في محافظة معينة بيفضل فيها زي ما هو، نفس اللي حاصل، زي ما عيلته عملت، زي ما كل حاجة بتحصل. او ان انت تلتزم بنفس النظرة للحياة اللي بتبص بيها عيلتك على الحياة، بنفس الحاجات، بنفس التقاليد، بنفس العادات، فاهمين قصدي؟ السير على خطى شخص آخر. جملة معناها واضح جدا ومفسرة نفسها، انك تمشي في طريق انت ما عملتوش، في طريق حد غيرك هو اللي عمله. وطبعا اغلبيتنا بيعمل كده. عارفين يعني الموضوع ده مهم ازاي؟ لما نسيب برمجة العيلة او الأسرة من غير ما نفكر فيها ولا نركز فيها، بينتهي بينا الموضوع لان احنا بنكرر تكرار تجارب اللي سبقونا. يعني احنا عمالين بنعيد اللي هما عملوه ونعمله تاني، رغم ان هو قدامنا اصلا اغلبية الحاجات او التجارب فيها تجارب فاشلة جدا، بس احنا بنعمل زيهم وخلاص. بالنسبة لتوأم الشعلة فدي حاجة مهمة جدا ان هو لازم يعرفها. التوائم لازم يعرفوها علشان يقدروا ان هما يختاروا التركيز على نفسهم، وكمان على حقيقة الحب اللي ما بينهم. يقدر يركز على حقيقة نفسه وحقيقة حبك. غالبا ما بيتمحور برمجة الأسرة حوالين الولاء للقبيلة، وده بيكون بناء على البقاء. وكمان ممكن يكون ده عائق قدام لم شمل توأم الشعلة. برمجة الأسرة عامل قوي جدا في تحديد
ايه يعني الدنيا بتاعتك او امورك كلها في المستقبل هتروح لفين. والوعي بيكون ضروري جدا ومهم جدا علشان تقدر ان انت تبقى يعني مجهز نفسك من قبل كده بالاختيارات الأساسية اللي بيتم إعدادك ليها طول حياتك، لأنه دي بتكون طريقة حلوة جدا علشان تبدأ في ان انت تعدل الجداول الزمنية الخاصة بيك، علشان ده هيخدمك بشكل أفضل بكتير جدا. فالنقطة دي من الآخر كده باختصار، الوعي هو الخطوة الأولى للتغيير. ما تبقاش ماشي وخلاص زي اللي قبلك، ولا انت عارف انت رايح فين ولا بتعمل ايه، بس انا ماشي وبعمل زي اللي عمله. طب اللي عملوا راحوا فين ولا عملوا ايه ولا ايه؟ تاني عامل رئيسي هو الكارما، تجارب حياتك اللي فاتت وجروح الطفولة المبكرة. الكارما هي جرح غير ملتئم من الماضي من الناحية الطاقية، ولأن هي بتنطوي على صدمة، فبيكون الجرح الكارمي بيخلي نظامك في حالة من الضيق بسبب تجربة سابقة، وده طبعا بيجذب زي نسخ كده شبحية من الصدمة الأصلية. لو كان عندك جرح كارمي حوالين الهجر أو الخيانة، فده هيأثر عليك للأسف وعلى جداولك الزمنية، لأن نظامك بيرسل دون وعي إشارة الضيق، ودي بتتطابق مع كتير بقى من نفس الحاجة. فكل ما تبقى كده تبقى أكتر وأكتر وتتخنق أكتر وتتضايق أكتر، فده طبعا هيؤدي لجذب إصدارات شبحية من الهجر والخيانة، واللي غالبا هتجذب ليك توأم الشعلة، بحيث انه وافق على اطلاق سراح الجروح الكرمية وعلاجها معا. انتوا الاتنين هتقدروا تعملوا ده، والغرض من السلبية المتكررة مش إيذائك خالص، بل رغبة روحك في ان هي تساعدك على شفاء الأذى وتجاوز الصدمة للأبد. ممكن ان تشمل التأثيرات الكرمية على خطوطك الزمنية عقود روحية فعلية مع أشخاص انت عرفتهم من قبل كده، بحيث انت وافقت أرواحكم على التجمع في الحياة دي علشان تقدروا ان انتوا تحققوا التوازن وحل السلبية القديمة. ومن المقرر انه يلتقي كتير جدا من توائم الشعلة بالتوائم الكرمية، وكمان التوائم الكاذبة بحيث أو المزيفة، بحيث بتسعى أرواحهم لحل الكارما المهمة قبل ما يقابلوا توائم الشعلة الحقيقيين. فحل الكارما دي بيكون جاي من تلقاء نفسك كده، وده هيزيل الأنواع دي من اتصالات أو العلاقات، تعلم الدروس ثلاثية الأبعاد من الجداول الزمنية الخاصة بيك، وهيفتح المجال لأنه يعيد توحيد أو الاتحاد في توأم الشعلة. تطهير الكارما هو شكل محدد جدا جدا من أشكال الشفاء، لأننا بنتعامل مع الخوف على المستوى اللاواعي، لكن هي بتكون واحدة من أقوى الأساليب اللي انت ممكن تجربها. لما تكتشف الجروح الكارمية بوعي وتقدر ان انت تطلق سراح مصدر الأذى، ساعتها هتقدر ان انت تغير الجداول الزمنية الخاصة بيك بشكل عميق وكبير جدا. لما بتقوم بتطهير الكارما، انت بتقوم بإزالة التجارب المتكررة او الصدمة الوهمية. بتعمل ايه بقى؟ هي بتكون مستمرة في ان هي تظهر لك كل شوية، فانت هتطهرها، وده طبعا هيرفع اتصال توأم الشعلة الخاص بيك لحالة أعلى جدا من الانسجام
بحيث السلبية مش هيبقى ليها، السلبية القديمة مش هيبقى ليها دور بينكم خالص، ولا هتعطل الاتصال ده. رقم 3، اختيارات روحك قبل الحياة. قبل ما تتولد روحك خاضت هي وروح توأمك بالتعاون مع بعض عملية طويلة جدا لتحديد مجالات التركيز في حياتك القادمة. العيلة اللي انت هتتولد فيها، ايه هو جنسك، مين هم الأشخاص الرئيسيين اللي انت هتقابلهم طول حياتك. غالبا ما بتكون القرارات دي القرارات الرئيسية دي مبرمجة وفقا لجداولك الزمنية، وبتتعلق بدروس التنمية المهمة اللي انت روحك بتكون عايزة ان هي تجربها. تجارب التعلم المعروفة هي حاجات زي التسامح، التمسك بحياتك، الاستماع لحدثك. بعض الأشياء بتكون مبرمجة من قبل روحك في جداولك الزمنية، ومن المقرر ان هي تحصل في وقت ما، زي مثلا حدث التعرف الأول مع توأمك. وده معناه ان روحك هتبقى عارفة الموضوع ده عشان توصلك خلف الكواليس بحيث يحصل ده، وتقدر ان هي توصلك لتوأم شعلتك. كمان روحك بتكون عايزة ان هي تشاور لك انه في بعض الاوقات بيتم تعديل اختيارات الروح المكتوبة قبل الحياة مع استمرار الحياة، لان الشخص بيقدر ان هو يتخذ خيارات بتقدر ان هو بيها ترتقي حياته بتجربته. زي مثلا لو كان عندك تجربة تعليمية كبيرة جدا حوالين التسامح، مخصصة مثلا لعمر الخمسينات أو الستينات، لكن انت دلوقتي بتمر بمرحلة من رفع وعيك في العشرينات من عمرك، بحيث ان انت بتفتح نفسك للتسامح، فبيتم التخلص من الدرس اللي تم تحديده بعد كده، لأنه ما بقاش في حاجة ليه. افتكر انه لو حد قالك انه مش هتجتمع انت مع توأم شعلتك في الحياة او في اي اطار زمني معين، فده مش حاجة ثابتة خالص. ممكن لعملك الداخلي ان هو يغير جداولك الزمنية على المدى الطويل. ان انت لما تقدر ان انت توصل للتوازن الداخلي، ولما تقدر ان انت تتخلص من السلبية القديمة اللي كانت عندك قبل كده، هتقدر ان انت تبدأ في ان انت تسوي خطوطك الزمنية، وان انت تستمتع بالحياة اكتر، وتوصل لاستقرار اكبر وتجربة اكتر متعة للحياة هتعيشها ما عشتهاش قبل كده. رقم 4، الافكار، المشاعر، التركيز، والنوايا المتكررة. ممكن تكون عارف أكيد أن تركيزنا ونوايانا هي عوامل بتجذب بطريقة قوية جدا، وده طبعا صح. وفوق كل ده فالتنشيط المستمر لتردد معين هو اللي بيحول أي حاجة لحقيقة. لو انت قدرت ان انت تفضل في حالة الشعور او الافكار او التركيز من الحب والوحدة بمرور الوقت، هتلاقي نفسك بتجذب تجارب الحب والوحدة في حياتك الجسدية. باختصار، الافكار والمشاعر والتركيز والنوايا المتكررة بتساوي مظهر بيؤثر على خطوطنا الزمنية. انت هتقدر ان انت تجسد لم شمل توأم الشعلة، هتقدر ان انت تخليه حقيقة، هتقدر ان انت تجذب لنفسك الوظيفة او الدخل اللي انت عايزه. انت بتمتلك القوة دي بالفعل. المشكلة هي ان معظمنا مش قادرين على ان هم يوصلوا لحالة الحصول على كل شيء الآن. فعلا لو انت ما حصلتش عليه دلوقتي، لان احنا بشر، وطبعا بتعتمد خبرتنا الى حد كبير على اللي احنا بنشوفه وبنلمسه وبنحس بيه. عشان كده لو ما كانش في حاجة لحد دلوقتي، او بين قوسين كده حتى الان، فمعظمنا بيلاقي صعوبة كبيرة جدا في ان هو
يحافظ على ان هو يصبر، ان هو يستنى شوية النتيجة، يا دلوقتي يا بيحس ان مفيش، عايز دلوقتي حالا. الروح بتبقى عايزة التأكيد على ان المعلومات اللي بتستقبلها بتأثر على تركيزك وتوافقك. عشان كده خليك حذر جدا من الحاجات اللي بتسمح ليها بالدخول لنظامك، نظام حياتك، نظام جسمك، كل حاجة، مش أي حاجة تدخلها في حياتك. رقم 5، المخاوف. غالبا ما بيوصف العقل الباطن بأنه بيكون مخزن أو عنده كم كبير جدا من تجارب حياتنا، وحاجات كتير احنا مدخلينها له بقى حسية على مشاعرنا وأشكال أفكارنا. و90 في المية، لا 99% من نشاطنا العقلي هو عقل غير واعي. لما مثلا بتسوق العربية أو بتعزف على آلة موسيقية لفترة طويلة، فدي الأفعال بتكون بتتحكم فيها عقولنا اللاواعية. هتلاحظ ان ده بيحصل دون اي تفكير، مش مضطر ان انت تفكر فيه خالص بنشاط. في الحقيقة الموضوع بيكون خارج عن سيطرتك، وده بشكل عام يعني بيشكل جزء كبير جدا من الموضوع، لان العقل الباطن ممكن يكون بمثابة مساعدة، يعني مساعدة كبيرة جدا في رحلتنا. لكن المشكلة انه بيفتقر لحتة ان هو يعمل فلتر او يصفي، لان هو بيستوعب كل اللي احنا بنتعرض ليه، سواء كان حاجة كويسة او حاجة سيئة. عشان كده العقل الباطن بيكون مليان بالمواد اللي ممكن تثير الخوف والآلام والتجارب القديمة اللي احنا مرينا بيها قبل ما نوصل للسن الكافي ان احنا اصلا نفهم المنطق وانماط البقاء. بتكون يعني ثابتة جدا جوانا بعمق جوا العقل الباطن ده، وطبعا بتأثر بقوة على حاجات زي الخوف. عشان كده لو كانت عندك مخاوف من مثلا الضلمة، مخاوف من ان انت تتعرض لهجوم، او مخاوف من المرض، مخاوف من الهجران، مخاوف من عدم كونك مثلا جيد بما فيه الكفاية في شغل في اي حتة، فكل ده للأسف بيأثر على خطوطنا الزمنية. فالتخلص من الخوف اللاواعي ده بيكون حاجة مهمة جدا وحاجة فعالة جدا علشان تحسن جدولك الزمنية للأفضل. رقم 6 هو التوازن العاطفي ومدى قدرتك على الحفاظ على اهتزاز عالي. الجزء الأكبر من تحديد الجداول الزمنية الخاصة بك هو إنه اللي انت بتركز عليه عادة مدى قدرتك على الحفاظ على التوافق المطلوب، لأن ده هو اللي بيخلي الأحداث تيجي أسرع أو أبطأ في حياتك. فلو انت حافظت على المحاذاة السلبية، فالأشياء السيئة هتظهر بشكل أسرع. فعشان السبب ده أفكارك، مشاعرك، نواياك، تركيزك المعتاد، وفوق كل ده المادة اللاواعية بتكون قوية جدا في تحديد مسار حياتك. رقم 7 هي اختيارات الإرادة الحرة للآخرين. بتأثر اختيارات الناس اللي حوالينا أو أي ناس تانية غيرنا الحرة على الجدول الزمني الخاص بينا. نفترض مثلا ان انت عايز ان انت تنضم مثلا لشخص مثلا شريك تجاري مثالي جدا ليك، لكنه بيكون مشغول دلوقتي بمشروع تاني، فده طبعا هيؤدي لتأخير التعاون ما بينكم. ومع ذلك فالكون هيكون بيسعى دايما لان هو يعني يحضر لك اللي انت هتكون متوافق معاه، وده معناه ان في اشخاص اخرين مشابهين للشخص ده ممكن يظهروا في مكانه، او هتظهر ليك فرصة مختلفة تانية. ومع ذلك الخيارات بتاعة الإرادة الحرة لروحك أو لتوأم
شعلتك بتكون مختلفة شوية. فباعتباركم انتوا الاتنين جزئين من وعي أصلي واحد، فانتوا دايما بتتعاونوا وبتعملوا دايما كأنكم فريق، ومش بينفصل توأم الشعلة تماما أبدا، بحيث بتؤثر رحلتهم دايما على بعض. بالنسبة لتوأم الشعلة، فخيارات الإرادة الحرة دايما بتكون قايمة على الأنا اللي عند الطرف التاني اللي بيكون مش مستيقظ أصلا. فساعات بيتم تقويضها في كتير من الأوقات من ناحية روحهم، لو كان ده هيخدم تطوره بشكل أفضل. عشان كده هي دي أرواحكم، هي اللي بتدفعكم ان انتوا تتعلموا الدروس بدل من ان انتوا تتراجعوا لورا. ممكن انه تقاوم الأنا عند توأم الشعلة فكرة الالتقاء معا، يعني هي دي تقريبا مشكلة حياتنا كلها، لكن روحهم هتفضل دايما تدفعهم نحو الوحدة، الاتحاد، يعني لان ده بيكون جزء كبير جدا من الغرض اللي اخترتوه مع بعض للحياة دي. زي ما انتوا شايفين في كتير قوي من الطرق اللي ممكن تقدر ان انت من خلالها تأثر على جداولك الزمنية وتعدلها وترفعها وترفعها عشان تقدر تحقق رغباتك. طبعا انت مش عليك ان انت هتفضل مستني لحد ما الدنيا او الامور نفسها تيجي لحد عندك بالطريقة اللي بيعملها نفس الناس في نفس كل حتة، بيفضلوا قاعدين مستنيين الحاجة تحصل او الحاجة تجيلهم او يعني من الاخر كده مستنيين ان الواقع يتغير وهم قاعدين لوحده كده مع نفسه. فلو حد قالك ان انت مش مفروض عليك ان انت تتقابل او تلتقي بتوأم الشعلة في الحياة دي، انت تقدر ان انت تغير ده، واعرف ان انت تقدر تغير ده، ومفيش حد غيرك يقدر يغير ده. وانا يعني عايزة اقول لكم ان في ناس كتير جدا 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 قدرت ان هي تغير جداولها الزمنية من اول ما رفعت مستوى وعيها وطهرت الطاقة بتاعتها وداوت الجروح الكرمية بتاعتها وحطت نوايا واعية واتغيرت حياتهم تماما. ففي اللي راح بلد تانية وتغير مصدر دخله، ومثلا بقى بيشتغل حاجة هو بيحبها وتعرف على أصدقاء جداد وبدأ يظهر قدامه أنواع جديدة من التجارب والفرص. انت لازم انت كمان تقدر ان انت تغير من المسارات بتاعة حياتك. هتقدر في حاجات بتتغير وفي حاجات ما بتتغيرش، في حاجات هتقدر تغيرها عادي جدا. خليني اقول لكم اني لما بقول الكون هو اكيد ربنا هو اللي بيوقف في طريقنا. يعني الكون ده اصلا ربنا هو اللي بيتحكم فيه، عشان محدش يطلع يقول لي ده ربنا وده وكده، ما دخلونيش في الحتة دي خالص. فاكيد لما بيكون في شخص في حياتنا زي المثال اللي انا اديتهولكوا ده كشريك وبيظهر مكانه اشخاص تانيين، دي كلها ترتيبات ربنا. كل الحاجات دي مكتوبة، كل الحاجات دي ربنا هو اللي بيوقفها في وشنا، لما بيقفل لنا باب بيفتح لنا باب تاني والحاجات دي. بس انا مش حابة اخش في الحتة الدينية في الموضوع ده، ولا انا باجي عليها خالص، لان انا الحمد لله مقتنعة بيها تماما وعارفاها جدا. بس لما بنتكلم في توأم الشعلة بنتكلم على اشارات من الكون اللي طبعا ربنا هو اللي خلقه. بس كده. يا رب يكون الموضوع عجبكم واستفدتوا منه وفهمتوا اي حاجة من اللي انا قلتها، ولو نقطة واحدة حتى تقدروا تغيروا بيها مسار حياتكم او الجداول الزمنية بتاعتكم. اشوفكم على خير في الحلقة اللي جاية ان شاء الله مع اعماق الروح. مع السلامة.